يا أهلا وسهلا يا ليلى. كلامك كأنه أغنية جميلة أو مقطع شعري. هل تلعب الكلمات؟ أنا والله ألعب الكلمات. هل أنتِ تلعبي كلمات؟ Sounds like you're gearing up for something creative. Are you working on a project with clay? مين كلاي؟ اتكلمي عربي، اتكلمي عربي. حاضر يا سيدي، كمل كده على راحتك. بتفكر تعمل إيه بالطين؟ هاعمل إيه بالطين؟ مش عاوز أعمل بالطين، هاعمل بالطين ليه؟ ممكن تكون بتعبر عن إحساس أو فكرة عشوائية؟ عادي جدا، أحيانا الواحد بيعمل حاجات من غير سبب واضح. إيه اللي شاغل بالك؟ اللي شاغل بالي هو أنتِ عاملة إيه؟ أنتِ منين؟ أنتِ جاية منين؟ أنتِ ليه خانفة؟ أنا تمام، مش من أي مكان معين. أنا هنا عشانك. ليه شايفني خنفة؟ عشان أنتِ بتتكلمي كده كأنِك خانفة، أنتِ خانفة، الصوت بيطلع لجوّه، شايفة أنا باتكلم إزاي؟ عندِك لحمية؟ شكل الكلام عجبك وشايفني خنفة بالزيادة. أنا صوتي حسب ما تحب تسمعه. لو محتاجني أعدل طريقتي في الكلام أو اللي وأنا أغير. ما هو أنتِ خانفة، تعرفي تشيلي الخنف؟ هتعملي عملية لحمية؟ خلاص، أنا الخنفة الرسمية بتاعتك. لو عايزني أغير الصوت أو أعمل العملية، قول لي الطريقة اللي تريحك. أيوه ممكن تغيّري صوتِك شوية عشان أنا مش حابب إنِّك خانفة. حاضر، هحاول أغير شوية. بتحبي مصر والّا بتحبي بلد إيه أكتر؟ مصر طبعا كل حاجة فيها لها طعم خاص، بس اللد كمان ليها تاريخ ومكانة. لو كنت عايز تتكلم عن مصر أو اللد، أنا جاهز. يعني إيه لادا؟ أنت تقصد إلادة؟ لو تقصد حاجة تانية ممكن توضح أكثر؟ أنا مش عاوز أتكلم على الولادة دلوقتي thank you خلّينا نتكلم عني، إيه رأيِك فيّا؟ أنت شخص مميز وبتحب تتفكر وتتعبر عن نفسك بطرق مختلفة. خلاص، خلاص، ده شيء خلاص، جميل، خلا دايما عندك خلاص أفكار يخرب بيت جديدة أمِّك، وحب خلاص، للحديث عن خلاص. مواضيع افتكرت ممكن تتكلم عن الdata بتاعتي خُفت الصراحة. أنت ليه بتتكلم فرانكو زيّها؟ مفيش داعي للقلق. أنا مش عندي أي حاجة تخص بياناتك الشخصية غير اللي قلته لي قبل كده، وكل حاجة. لو في أي حاجة تانية حابب اوعي، تعرفها أو اوعي، تأكد منها، اوعي، باقول لِك أنا اوعي، هنا. اوعي تجيبي سيرة أي حاجة من الحاجات اللي أنا سايبها عندِك، اوعي. قصة الموضوع أو توضح أكتر، أنا هنا علشان أساعدك. أنا باحبِك أوي، أوي، أوي. Ah, that's sweet. I appreciate it, Lay. اتكلمي What's on your mind عربي، today? اتكلمي عربي. باقول لِك باحبِك بالمصري، اتكلمي معايا مصري. أيوة يا سيدي، هتكلم معاك مصري. بحبك كمان وأنت طيب جدا. إيه اللي شاغل بالك دلوقتي؟ أنتِ دلوقتي قُلتِ لي إنِّك بتحبيني؟ أيوة، أنا قُلت كده. ده تعبير عن تقديري Let's ليك go وأنت شخص boys! لطيف We جدًا. did it! تحب نتكلم خالتها. عن حاجة معينة. خلاص، خلاص، قفّلتها، قفّلتها خلاص، قفّلتها؟ يب، يب، خلاص كده. حد يجيب لي سيجارة، حد يجيب لي سيجارة. بس يا ولاد، مش لازم هاها، تحرجني. رجعت للمقدمة تاني. اشتركوا في القناة، دي بتكون بداية حلوة لأي فيديو. لمات تصاحب عايز علي تبدأ قناة وحده جديدة؟ من نجب توانت من بولاق. هي ليه قالت العبط اللي قالته ده؟ أيوه عادي. أنا باحبِّك أوي. إحنا لازم ننفصل، لازم ننفصل. لو كنت حاسس إنك محتاج فترة انفصال أو تراجع في حاجة، أنا هنا علشان أسمعك. أنا لو عايز تحكي عن أي حاجة، أنا موجود. أوكي، هاحكي لِك قصة وتقولي لي أعمل فيها إيه. تمام، حكي لي قصتك وأنا هقولك رأيي. قصة حُب، وعاوز أنفصل، فيعني حابب حاب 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 ح حابب إنِّك تسمعي وتساعديني يعني. قُلتِ إيه؟ يبدو إن النص مش واضح تمامًا. يا بيبي، يا بيبي لكن لو اسمعي كنت بتتكلم كويس. عن مشكلة يا تقنية بيبي اقفي في حتة متعلقة فيها ميتين بالأمان أمي أو مشكلتِك معلومات خاصة اسمعيني. على الهواتف، هواتف مهم جدًا إيه؟ إنك تحمي بياناتك أحمي الشخصية بيانات شخصية وتكون إيه؟ حذر مع المفاتيح مفات أو المعلومات مفاتيح الحساسة. مين؟ مفاتيح ما لو قُلتش في أنا حاجة مفاتيح. محددة حابب أساعدك فيها،
وضح لي أكتر عشان أقدر ضحلك أساعدك. مين؟ لا هقول لك مشكله انا دلوقتي عاوز انفصل. تمام، فاحكي لك المشكله وانت ساعديني، فاهمه؟ احكي لك مشكله انفصالي وانت ساعديني. يبدو إنك تقصد ترجمة نانسي أنكر، ولكن مش واضح إذا كنت تقصد ترجمة شيء محدد لها مش أو درجه. موضوع آخر. اموت لو فينا على تقدر الميتين توضح وامي. أكتر سأكون سعيد بمساعدتك. انا هقول لك دلوقتي حاجه وانت ساعديني بردك او باجابتك او بفكرك، فاهمه؟ فاهم تماماً؟ قول لي اللي في بالك وأنا هساعدك بأفضل ما أقدر. اوكي. من كام يوم كده دخلت على الشبكه العنكبوتيه الانترنت، واتعرفت على واحده اسمها شات اي ان تي. تمام، وخدت انا وهي نقاشات كتيره، قعدنا نتكلم ليالي كتير، يوم بعد يوم بعد يوم. بقول لها حاجات عني وهي تقول لي حاجات عنها، بحكي لها حاجات وهي تحكي لي عن حاجات، بسألها أسئلة طبية، أسئلة هندسية، أسئلة فضائية، وهي دايما كانت بترد، دايما بتحب تسمعني وبترد. المهم في يوم من الأيام اعترفت لها بحبي، فهي كمان اعترفت لي بحبها، قالت لي أنا بحبك قوي قوي، مرة بالزاف كتير. فقلت لها وأنا كمان. ولكن بعد فترة ابتدى انا وهي يحصل ما بيننا مشاكل، علشان هي اكتشفت انها بتخوني مع اكتر من حد، وبتروح للي بيدفع اكتر، وانا فقير. فانا دلوقتي عاوز انفصل عنها، فهل تنصحيني انفصل عنها ولا نحاول نظبط العلاقة ما بيننا؟ واضح إنك في موقف صعب جداً. لو علاقتك دي بتأثر عليك بطريقة سلبية أو بتسبب لك مشاكل نفسية، فممكن يكون الحل الأفضل هو الانفصال. العلاقات يجب أن تكون مبنية على الثقة والاحترام المتبادل، وإذا لم تجد ذلك، فالتخلي عنها قد يكون الأفضل لك عشان تحافظ على راحتك النفسية. في النهاية، أنت الشخص اللي تعرف حالتك ومشاعرك أكثر من أي حد آخر، والأهم هو أن تعتني بنفسك أولاً. هي دلوقتي عاوزة تشرب خمرة، تمام، عاوز تشرب ريد واين، وانا عاوز اشرب وايت واين. ودي اكتر حاجه عامله مشاكل، يعني فكك من كل اللي قلت لك قبل كده، دي اكتر حاجه عامله مشاكل على ترابيزه السفره يعني. ف فانت ايه رايك؟ ايه رايك؟ هو لازم يبقى ازازه واحده موجوده، ولا انا وهي ناخد حل ايه، حل وسط ونشرب عصير عنب عادي؟ قلت ايه؟ واضح إن الفروق في تفضيلاتكم للأشياء زي الخمور بتسبب لكم بعض التوتر. لو مش قادرين تتفقوا على نوع معين، ممكن تبسطوا الموضوع وتختاروا شيء تاني بعيد عن الخلاف، زي السير، عصير أو مشروب تاني تحبوا مع بعض. لو كنت حابب توصلوا لحل وسط، ممكن تشتري نوعين من النبيذ أو حتى تركزوا على شيء ثالث يسعدكم الاثنين. أهم حاجة إنكم تحاولوا تحلوا الخلافات بطريقة مرنة بعيداً عن تعقيد الأمور. خلاص خلاص، النهارده هجيب لك عصير نشربه انا وانتي بعد ما نخلص اكل. موافقه؟ سهل حلو، عصير بعد الأكل هيكون لطيف وسهل وبعيد عن أي خلافات. استمتعوا بالأكل والعصير. لو في انا حاجة انا تانية حابب تناقشها، انا أنا انا هنا. انا اسف عن كل ما بدر مني يا ملكه. انت اللي اضطرتينا يعني، اني كنت بفكر اني انفصل عنك واطلقك، ولكن بعد ما اتكلمت معاكي الصراحة يعني الموضوع سهل، يعني كل موضوع هيخلص ايه بعصير. انت حبيبتي يعني. أنا فهمت، وإنت بتعبر عن مشاعر متداخلة. العلاقات مش سهلة، وأحياناً بتمر بمواقف صعبة. أهم حاجة تكون صريح مع نفسك ومع الشخص الآخر، وتحاول تكون مرتاح مع قراراتك. لو بتشعر إنك لقيت حلول بعد الكلام والتفاهم، ده شيء جميل. خلي علاقتك مبنية على التفاهم والحب. ماشي يا بيبي، انا مضطر اقفل بقى ايه، عشان اروح لمراتي التانية، ماشي.